دونك نبداو لا سيونس ديالنا اليوم. كنا شفنا السيمانه اللي فاتت شفنا لو كو داشا، شفنا لو كو دو برودكسيون، شفنا لي ديشي كاينين بزاف ديال لي تيب. كاين لي ديشي بيردو، كاين فوندابل، كاين يوتيليزابل. شفنا كنا وصلنا لونكور. قلنا بان لونكور شي حاجه بدات على لونتربريز وما كملاتهاش، دونك كتبقى شي حاجه لونكور، شي حاجه ما كملش السيكل ديال البرودكسيون كامله، ما وصلش للبرودوي فيني. دونك كيبقى واحد لونكور، خاصو واحد الفاز باش يولي برودوي فيني. هذاك لونكور شفنا التريتمون ديالو، كنزيدو لونكور اللي بقى لينا الانيسيال، وكنقصوا لونكور فينا. بيان سور هادو هما اللي كنا وصلنا. اليوم ان شاء الله غنشوفوا الكو دو روفيان، غنشوفوا الريزولتا اناليتيك، وغنشوفوا الكونكوردونس، سيتادير كيفاش كندوزو من الريزولتا اناليتيك للريزولتا، ولا من الكونطابيليتي اناليتيك للكونطابيليتي جينيرال، ولا لانفيرس من الكونطابيليتي جينيرال للكونطابيليتي اناليتيك. ونشوفوا ابليكاسيون فيها، سيتادير فيها طابلو دو ريبارتيسيون، فيها الكو داشا، فيها الكو دو برودكسيون، فيها الكو دو روفيان، فيها الريزولتا اناليتيك. ونخدموا تي بي وحده فيه الطابلو، فيه الكو ديال لاشا، وفيه كيفاش نصاوبوا لانفونتير بيرمان. نبداو ب لو كو دو روفيان. Le coût de revient d'un produit est la somme de toutes les dépenses nécessaires pour que ce produit arrive à son état final. يعني le coût de revient هما كاع les dépenses ولا les charges les nécessaires باش نصاوبوا، اللي خاصنا باش نصاوبوا هذا البرودوي باش يولي برودوي فيني. سيتادير راه كنلقاو فيه شنو؟ كنلقاو فيه الكو داشا، كنلقاو لي كو داشا، كنلقاو لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت، كنلقاو الكو دو برودكسيون اللي فيه الكو داشا، وكنلقاو فيه بلوس لي شارج انديريكت ديال البرودكسيون. هو هاد لي زيليمون كاملهم الى جمعناهم كيعطيونا لو كو دو روفيان. لو كو دو روفيان هو بشحال كيتقام علينا واحد لو برودوي. سيتادير منين كنشريو لو برودوي من لا ماتيير بروميير حتى كيولي عندنا برودوي فيني، سيتادير كاع لي شارج اللي كيدخلوا لينا فيه هذاك كتسمى الكود روفيان. كود روفيان بشحال كتقام علينا واحد البرودوي. il comprend toutes les charges relatives au produit, c'est-à-dire كاع les charges اللي هما ديريكت ولا انديريكت اللي متعلقه بلو برودوي كيدخلوا في هذا لو كود روفيان. هاد le coût de revient, c'est lui qui représente le coût complet. Le coût complet هما كاع لي كو اللي كيدخلوا لينا في هاد لو برودوي. Un coût de revient est composé من الكود برودكسيون. الكود برودكسيون اصلا منين كنجيبوه من الكود داشا. دونك هنايا كنتبازاو، خاصنا باش نصابو لو كود روفيان خاصنا بعدا نصابو لو كود داشا كامله. لو كود داشا كيكون فيه البري داشا، كنزيدو عليه وكنزيدو عليه لي شارج انديريكت. هادو سيتادير كيعطيونا لو كو داشا. هذا الكود داشا هو اللي كنستعملو باش كنصاوبو الكود برودكسيون. شكون الكود برودكسيون؟ كيكون فيه؟ كيكون فيه لو كود داشا بلس لي زوتر شارج انديريكت ديال لا برودكسيون. بيان سور هاد البرودكسيون هو اللي كيعطينا لو كو دو روفيان، كنزيدو عليه لو كو ديستريبيسيون. بحال قلتي كاين واحد التسلسل. دونك خاصنا نصاوبو الكو داشا هو الاول، كندوزو كنخدمو لو كو ديال البرودكسيون. من الكود برودكسيون كندوزو الكود برودكسيون كنصاوبو الكود روفيان. من الكود روفيان كنزيدو عليه واحد لي كو ديال ديستريبيسيون. عاد كيمكن لينا نوصلوا هذا الكود روفيان هو اللي كنستعملو باش كنحسبوا في الريزولتا اناليتيك. دونك هنايا pour l'instant c'est-à-dire le coût de production كنزيدو عليه le coût de distribution كيعطينا le coût de revient. هادشي كامل غنشوفو في ابليكاسيون.
دابا هادشي غير ليكسبليكاسيون كيشرحوا لينا كل حاجه شنو كتعني. دابا ندوزو لا résultat analytique. Il s'agit des résultats globaux ou unitaires réalisés sur la vente de chaque catégorie de marchandises, de chaque catégorie de produits finis, de chaque prestation de service. Le résultat analytique هي le résultat global ديال les ventes, c'est-à-dire كيكون عندنا la quantité fois le prix de vente. هذا كيتسمى لنا chiffre d'affaires. كان خاصنا نقصوه من le coût de revient, c'est-à-dire كان داكشي بشحال بعناه برودوي كنقصوه من شحال تقام علينا باش كنشوفوا الربح ديال هاد الشركه شحال غتربح. سيتادير هنايا هو كنشوفوا يا اما الريزولتا كنحسبوها كتكون جلوبال، سيتادير لي برودوي كاملهم كنجمعوهم، ولا تقدر تنحسبوا سيتادير كل برودوي شحال كنربحوا فيه، يا اما كتكون الريزولتا جلوبال ولا كتكون يونيتير. هاد الريزولتا يمكن لينا نحسبوها على شاك على لي مارشانديز السلعه، نقدروا نحسبوها على لي برودوي فيني، ونقدروا نحسبوها على البريستاسيون دو سيرفيس. بريستاسيون دو سيرفيس هو القطاع ديال الخدمات، تقديم شي خدمه كنسميوها بريستاسيون دو سيرفيس. يعني هادو هما اللي كنحسبوا فيهم يا اما الريزولتا جلوبال ولا الريزولتا يونيتير، سيتادير باغ برودوي. كيفاش كنحسبوا هاد الريزولتا دو جيستيون ولا ريزولتا اناليتيك؟ هاد الريزولتا كتساوي لنا لو شيفر دافير. لي شيفر دافير قلنا هو البري دو فونت فوا الكونتيتي، هو رقم المعاملات، كنقصوا منه لو كو دو روفيان. قلنا le chiffre d'affaires moins le coût de revient des quantités vendues ou des prestations réalisées. Le coût de revient هو بشحال كيتقام علينا داك البرودوي. هي اما كيكون عندنا لو كو دو روفيان كيكون عندنا حتى هو جلوبال، ولا كيكون عندنا لو كو دو روفيان باغ يونيتي. هي الريزولتا هي بشحال داك البرودوي بشحال بعناه كنقصوا منه شحال هو بشحال تقام علينا، سيتادير من فاش كيدوز هذاك البرودوي كيدوز من لاشا حتى البرودكسيون حتى الديستريبيسيون. سيتادير هذوك لي شارج كاملهم ولا لي ديبونس هما اللي كيدخلوا لنا في الكود روفيان. دونك الريزولتا كيكون لي عندنا هو داكشي بشحال بعنا البرودوي موان داكشي بشحال كيتقام علينا. هذه هي الريزولتا اناليتيك. هاد الريزولتا بو اتر يا اما كاينين 3 كا، يا اما داكشي بشحال باش كنبيعوا داك البرودوي هو داكشي باش كنصابوه. دونك فهاد باغ اكزومبل انا كنصاب واحد البرودوي ب 100 درهم كيتقام عليا ب 100 درهم وكنبيعو ب 100 درهم، دونك ما عنديش الربح فيه. دونك هذه هي الاولى، سيتادير شيفر دافير كيساوي الكود روفيان، سيتادير داكشي باش كنصاب البرودوي وداكشي باش كنبيعو. دونك فهاد القضيه فهاد لو كا الشركه ما عندها حتى شي ربح. الكا الثاني هو سيتادير الشيفر دافير كبر من لو كو دو روفيان. نعطيكم اكزومبل، واحد البرودوي كتقام لونتربريز كتصابو كيتقام عليها ب 50 درهم، هي كتبيعو 100 درهم، دونك شحال غتربح لونتربريز؟ كتشرك لا ديفيرونس، هي كتبيعو ب 100 درهم وهو كيتقام عليها ب 100 درهم، دونك غيكون عندها الربح في هذه القضيه هي 50 درهم. سيتادير في هذا لو كا هو كيكون عندنا بوزيتيف، سيتادير البينيفيس كيكون عندنا شيفر دافير كبر من الكود روفيان، داكشي اللي كنبيعوه بشحال كبر من داكشي بشحال كيتقام علينا. دونك هنا كيكون كاع كيكون الربح بالنسبه للشركه. وكاين العكس، سيتادير باغ اكزومبل واحد الشركه كتبيع واحد البرودوي كتصابو كتبيعوه ب 100 درهم، الوغ هو كيتقام عليها ب 110 دراهم. دونك هنا في هذه القضيه كيكون الشيفر دافير صغر من الكود روفيان، 110 صغر من 100 صغر 110. دونك في هذه القضيه كيكون
نيجاتيف، c'est-à-dire الشركه فاش صاب داك البرودوي عندها فيها الخساره ما كتربح والو. دونك كاينين 3 كا، يا اما شيفر دافير كيساوي لينا لو كو دو روفيان، ولا كاين عندنا الشيفر دافير كيكون كبر من الكو دو روفيان، كيكون عندنا هنايا ان بينيفيس، كيكون عندنا كاع، ولا كيكون عندنا الشيفر دافير صغر من الكو دو روفيان. هنا في هذه القضيه كيكون باخت. هادو هي الريزولتا اناليتيك. دابا نشوفوا الكونكوردونس. الكونكوردونس هي c'est-à-dire كنكومباريو لي ريزولتا، c'est-à-dire كنكومباريو le résultat، c'est-à-dire ولا لي شارج. فاش كنهضروا على لي شارج كنهضروا على كاينين لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال، كاينين لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك. Il s'agit de retrouver le résultat net comptable de la comptabilité générale à partir des résultats analytiques de la comptabilité de gestion. هنايا c'est-à-dire يا اما كنطلقوا من الكونطابيليتي جينيرال باش كنلقاو الكونطابيليتي اناليتيك، ولا لانفيرس كنطلقوا من الكونطابيليتي اناليتيك باش نوصلوا للكونطابيليتي جينيرال. هذا الشيء كنا شفناه بيان سور في الشابيتر الاول، اول شابيتر ديالنا هو اللي شفناه فيه. c'est-à-dire كاين الميثود الاولى اللي هي كيكونوا عندنا لي شارج ديال لا كونطابيليتي جينيرال، كنزيدوا عليهم لي شارج سيبليتيف. لي شارج سيبليتيف هي اما كتكون لا ريمينيراسيون ديال الكابيتال، ولا كتكون لا ريمينيراسيون ديال لو ديريجون، موان لي شارج نون انكوربورابل. لي شارج نون انكوربورابل كنحيدوهم، شي حاجه اللي ما كتدخليناش في البرودوي كنحيدوها. فاش كنديروا هاد c'est-à-dire لي شارج ديال لا كونطابيليتي جينيرال كنزيدوا عليهم لي شارج سيبليتيف، كنقصوا منهم لي شارج نون انكوربورابل، كيعطيونا لي شارج انكوربورابل ديال الكونطابيليتي اناليتيك. c'est-à-dire كناخذوا غير لي شارج اللي كيدخلوا لينا اللي كنستعملوهم باش نصابوا داك لو برودوي، بيان سور لي زوتر شارج كان إليمينيوهم. هذا بالنسبه للميثود الاولى. كاينه الميثود الثانيه هي اللي كنمشيو من الكونطابيليتي، من لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك ولا انكوربورابل، كنقصوا لي شارج سيبليتيف، كنزيدوا لي شارج نون انكوربورابل كيعطيونا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. هنايا c'est-à-dire هنايا كنزيدوا لي شارج سيبليتيف، هنا كنقصوا لي شارج سيبليتيف، هنا كنقصوا لي شارج نون انكوربورابل، هنا كنزيدوا لي شارج نون انكوربورابل. هذه هي الكونكوردونس. كونكوردونس هي الباساج، يا اما كدوز من كونطابيليتي جينيرال اناليتيك ولا من الاناليتيك للجينيرال. هادو هما لي زاليمون اللي كاينين. دابا نشوفوا نخدموا ابليكاسيون باه نشوفوا فيها كاع هادشي اللي شفنا دابا. لا سوسيتي انونيم الفا او كابيتال. الكابيتال شحال شنو فيه 1000 اكسيون، كل اكسيون لو بري ديالها هو 100 درهم. دونك حنا الا بغينا الكابيتال كنضربوا النومبر ديال لي زاكسيون فوا لا فالور نومينال، كتعطينا باغ اكزومبل هنا كتعطينا 100,000 هو الكابيتال ديالنا. الا ما كانش اما كيعطيونا الكابيتال مجموع كيقول لنا 1 مليون ولا 5 مليون ولا باغ اكزومبل، ولا كيعطيوك لي زاكسيون كيعطيوك لو بري يونيتير ديال لاكسيون. لو باش نصاوبوا الكابيتال كنقبطوا النومبر ديال لي زاكسيون كنضربوهم فوا لو بري يونيتير ديال لاكسيون اللي كيعطينا الكابيتال. pratique une comptabilité analytique et calcule ses coûts par mois. Pour le mois de janvier 2015, la comptabilité générale nous donne les informations suivantes. بالنسبة للاشا ديال الماتيغ بروميير، شحال شراو 6000 كيلوغرام ب 5.5 درهم لو كيلوغرام. هذا c'est-à-dire l'achat ديال الماتيغ بروميير. عندنا لو برودكسيون دو موا، c'est-à-dire شحال كيصابوا 1200 unité، وكل
اونيتي كتحتاج ل 1.5 كيلوغرام من الماتيير بروميير. بالنسبه للمان دوفر ديريكت خاصنا 60 ساعه باش نصابو هاد 1200 اونيتي، وبيان سور كل ساعه خاصنا كنخلصوها ب 50 درهم للساعه. بالنسبه لي فونت دو موا عندنا 450 اونيتي au prix de 60 dirhams l'unité. Le tableau de répartition des charges indirectes هو عطاونا tableau ديال répartition des charges indirectes. عطاونا هنايا عطينا لي شارج كاينه عندنا l'administration، عندنا entretien، عندنا achat، عندنا atelier de production، عندنا vente، عندنا كاين هنايا لو توتو بريمير. l'administration ما عندناش خاصنا نقلبوا عليها. l'entretien كاينه 3500، l'achat 6000. بالنسبه l'atelier production عندنا 5000. بالنسبه الفونت عندنا 4500. عندنا لي ريبارتيسيون، عندنا l'administration هي المونطون اللي غنلقاو هنايا، سيتادير ابري ريزوليسيون ديال ليكواسيون ديك النظمه خاص كنلقاوه المونطون اللي كنلقاو هنا كنديروا لي ريبارتيسيون، سيتادير 10% في لونتروتيان، 30% في لاشا، 30% في البرودكسيون، 30% في الفونت. بالنسبه لونتروتيان داك اللي غنلقاو هنايا في لونتروتيان 10% غيمشي للادمينستراسيون، 10% غيمشي للاشا، 40% غتمشي للبرودكسيون، 40% غتمشي للفونت. المهم دائما عودوا تاكدوا بان بحال دابا هنايا التوتال كيساوي لنا 100%. عاوتاني هنايا بالنسبه للونتروتيان المجموع كيساوي لنا 10%، 100%. دونك هنا دائما نبقاو نتاكدوا. بالنسبه كاينين عطاونا قالوا لنا les charges de la comptabilité générale s'élèvent à 58 850. c'est-à-dire هادو هما les charges ديال comptabilité générale، فيهم 250 درهم ديال les charges non incorporables. قال لنا par ailleurs il faut tenir compte de la rémunération du capital de la société au taux annuel de 12%. بالنسبه هنايا c'est-à-dire عطاونا لي زيليمون ديال nécessaire pour la production، عطاونا طابلو دو ريبارتيسيون، عطاونا واحد لي زيليمون اللي غنستعملوهم، هادو كاملهم غنستعملوهم باش ندوزو c'est-à-dire الكونكوردونس، c'est-à-dire باش ندوزو من الكونطابيليتي جينيرال للكونطابيليتي اناليتيك باش يمكن لينا نحسبوا هاد لادمينستراسيون، حيت هاد لادمينستراسيون ما عطاوهاش لينا. بالنسبه le travail à faire, établir sous forme de tableau le coût d'achat de la matière première, le coût de production de produits finis, le coût de revient, le résultat analytique. ولكن هذا الشيء باش نصابوا هذا لي طابلو خاصنا بعدا اول حاجه خاصنا نصاوبوا هذا الطابلو ديال الريبارتيسيون. انا عطينا ريبارتيسيون بريمير، خاصنا نوصلوا للطابلو دو ريبارتيسيون سكوندير، ولكن هنايا عندنا واحد المجهول اللي ما عرفناش هو لادمينستراسيون. خاصنا ندوزو نديروا واحد سيتادير نلقاو الكونطابيليتي جينيرال ابارتير من نلقاو الكونطابيليتي اناليتيك ابارتير من الكونطابيليتي جينيرال. غنشوفوا كيفاش غنخدموا هنايا. retrouver le résultat de la comptabilité générale. اصلا بعدا هنايا عاطينا الكونطابيليتي جينيرال معروفه، عاطينا المونطو، عاطينا واحد لي شارج نو انكوربورابل. غتبقى لينا حاجه وحده، عطاونا هنايا الكونطابيليتي انا جينيرال وعطاونا لي شارج نو انكوربورابل. كيبقاو لينا قالوا لنا هنا il faut tenir compte que la rémunération du capital de la société au taux annuel de 12%. خاصنا هنايا نحسبوا واحد لي شارج اللي هما سيبليتيف باش نلقاو هذيك العلاقه هاني اللي شفنا هنايا. سيتادير عندنا
لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال، خاصنا نزيدو عليهم لي شارج سيبليتيف اللي خاصنا نحسبو، وخاصنا نحيدو منهم لي شارج نون انكوربورابل باش يعطيونا لي شارج انكوربورال ولا انكوربورابل ولا لي شارج ديال كونتابيليتي اناليتيك. هنايا اول حاجه نحسبوا لي شارج سيبليتيف. هنا كنحتاجوا للكابيتال. الكابيتال يا اما هنايا راه عطاو راه قالوا لنا 1000 اكسيون ولا فالور نومينال هي ولا البري يونيتير هو 100 درهم. دونك باش نحسبوا الكابيتال نقبطوا 1000 نضربوها فوا 100 غتعطينا 100000. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا لوطو هو 12%، غنضربوها فوا 12 فوا 12 غتعطينا هاد المونطون، وخاصنا نقسموها على 100 في 12 هي 100,000. غنضربوها فوا 12 وغنقسمو على 100 غتعطينا هاد المونطون. غنقسموه حيت هنا عندنا لوطو عطاوه لينا انويال، حنا بغينا غير ديال شهر واحد، دونك غنقسمو على 12 غتعطينا 1000. سيتادير عندنا لي شارج سيبليتيف هما 1000. لقينا لي شارج سيبليتيف وعندنا خاص هنايا نحسبوا لا ماتيير بروميير. لا ماتيير بروميير عطاونا هنايا قالوا لنا باش نصاوبوا هاد البرودوي خاصنا 6000 كيلوغرام ب 5.5 درهم. هنا نحسبوا لا ماتيير بروميير، ولكن ما غاديش نحتاجوها دابا حتى من بعد. عندنا المان دوفر ديراكت، عندنا 60 ساعه ب 55. هادو هما لي شارج ديريكت حسبناهم. دابا غنحسبوا لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك. عندنا قلنا بان لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك ايغال لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال. ها لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال عندنا 58850. غنقصوا منهم لي شارج ديال لي شارج نون انكوربورابل. لي شارج نون انكوربورابل هنايا عطاونا 250. غنزيدوا لي شارج سوبليتيف هي 1000 درهم غتعطينا 59600. كانت عندنا في النوبه كانت عندنا غير الكونطابيليتي، كانت عندنا لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال، ودابا ولاو عندنا الريزولطا ديال لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك. سيتادير هنايا خاصنا دابا لقينا عندنا عارفين الكونطابيليتي اناليتيك شحال كتساوي. دونك الكونطابيليتي اناليتيك شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لينا هما لي شارج ديريكت بلس لي شارج انديريكت. حنا عندنا الكونطابيليتي عارفين لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك وعارفين لي شارج ديريكت، ولكن ما عارفينش لي شارج انديريكت. دونك هنايا غنديرو لي شارج انديريكت ايغال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك بلو موان لي شارج انديريكت اللي هما هنايا عندنا لي كونطابيليتي لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك عندنا 59600. غنقصوا منها الماتيير بروميير اللي هي عندنا هنايا 33000، وغنقصوا منها 3000 اللي هي النومبر ديال لي زور المان دوفر ديريكت غتعطينا 23400 23600. بحال قلت لكم بان لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك كنلقاو فيها دي شارج ديريكت ودي شارج انديريكت.
في هاد لو كا ديالنا عارفين الكونطابيليتي اناليتيك عارفينها، وعارفين لي شارج ديريكت هما الماتيير بروميير والمان دوفر، هادو هما لي شارج ديريكت. دونك إلا كنا عارفين هاد لي زيليمون يمكن لينا نحسبوا لي شارج انديريكت. وعلاش حسبنا لي شارج انديريكت؟ باش نقدروا نحسبوا هاد الطابلو ديال لا ريبارتيسيون. الطابلو د ريبارتيسيون راه عارفين بانه كاملهم كيكونوا فيهم لي شارج انديريكت. دونك خاصنا نلقاو المونطون ديال لي شارج انديريكت باش غنقبطوا داك المونطون جلوبال، غنقصوا منه هاد لي زيليمون، غنقصوا منه لونتروتيان، غنقصوا منه لاشا، غنقصوا منه البرودكسيون، غنقصوا منه الفونت باش يبقى لينا المونطون ديال لادمينستراسيون. دونك هنايا باش نلقاو لادمينستراسيون هما لي شارج ديريكت لي شارج انديريكت اللي لقينا هنا المونطون ديالهم هو 23600. غنقصوا منهم كاع دوك لي زيليمون. عندنا هنايا غنقصوا منهم 3500 اللي هو ديال لونتروتيان، غنقصوا منه 6000، غنقصوا منه ديال لاشا، غنقصوا منه 5000 ديال البرودكسيون، غنقصوا منه 4500 ديال الفونت. هنايا كتبقى لينا 4600. 4600 هو لا سيتادير لادمينستراسيون اللي خاصنا عاد نإليمينيوها كنحلوها كنستعملوا النظمه. دونك اول حاجه هذاك الكونكوردونس حسبنا. اول حاجه كتكون عندنا الكونطابيليتي جينيرال، كيكونوا عندنا لي شارج نون انكوربورابل، كنزيدو كنحسبوا لي شارج سوبليتيف. لي شارج سوبليتيف لقينا هنايا هو 1000. كنحسبوا الماتيير بروميير والمان دوفر ديريكت اللي هما جوج سو سون دي شارج ديريكت. كنمشيو كنحسبوا لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك اللي كنحسبوا كنديروا لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال، كنقصوا منهم لي شارج نون انكوربورابل اللي هنايا عندنا هي 250، كنزيدوا عليها لي شارج سوبليتيف كيعطيونا لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك. الكونطابيليتي اناليتيك لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك كيكونوا فيها دو بارتي. كيكونوا فيها واحد لي شارج ديريكت اللي كنستعملوهم باش نصاوبوا واحد البرودوي، وكيكونوا عندنا دو لي زوتر شارج انديريكت. في هذا لو كا حنا حسبنا لي شارج ديريكت لقيناهم، وعارفين لي شارج لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك، وعارفين لي شارج ديريكت. دونك يمكن لينا نحسبوا لي شارج انديريكت. علاش حسبنا لي شارج انديريكت؟ حيت هما اللي كنلقاو هنايا في الطابلو، حيت هذا الطابلو كيتسمى الطابلو ديال الريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. وهنايا سيتادير بحال كان هذاك لي شارج انديريكت هو المجموع ديال هادو كاملهم. وبويسكو حنايا كنعرفوا الجلوبال وعندنا خمسه ديال لي سيكسيون، واحد فيهم هما اللي ما معروفش، دونك كيمكن لينا كنديروا الجلوبال وكنقصوا منه هذوك لي زيليمون اللي عندنا، كيبقى لينا لي زيليمون اللي هو اللي مجهول. فاش كنعرفوه هذا سيتادير يمكن لينا ديك الساعه نكومبليتيو طابلو ديال الريبارتيسيون. دابا لقينا لادمينستراسيون هو 4600، دونك غنمشيو غنحطوها في المونطون. هنايا كانت عندنا ما كناش عارفين المونطون، هنا عرفنا بان هذا المونطون اللي كنقلبوا عليه لادمينستراسيون هو 4600. دونك فاش كنلقاوه كيمكن لينا نخدموا الطابلو كما وريتكم. سيتادير كنحطوا النظمه. هنايا عندنا غنلقاو خاصنا جوج مجاهيل باش نلقاوهم. اولا خاصنا عندنا هنايا عندنا لونتروتيان مع لونتروتيان اللي عندنا 10%، وعندنا لادمينستراسيون مع لادمينستراسيون. كيفاش كنديروا نحطوا هاد النظمه؟ عندنا لادمينستراسيون هي نحطوها هي كتساوي 4600 زائد 10% مناش من من لونتروتيان. هذه هي النظمه الاولى اللي كنحطوا. غنرجعوا نصابوا ديال اشنو عندنا؟ اش كتساوي عندنا؟ كتساوي لنا 3500 زائد 10 مناش من من لادمينستراسيون. هذه هي النظمه اللي كنحطوا. كنحلوا يا اما كنعوضوا في وحده وداك القيمه اللي كنلقاوها كنعوضوا في الاخرى. دونك كنعوضوا حنايا في الاولى عندنا
كتساوي لنا 4600 زائد 0.1 غنعوضو بأو بالقيمة ديالها، هي غتولي عندنا 3500 زائد 10% مناش من أ. دونك هنايا إلا عوضنا غتولي لنا هاد 4600 زائد 0.1 إلا ضربناها ب 3500 غتعطينا 350، وبالنسبة إلا ضربنا 0.1 ب 0.1 أ غتعطينا 0.01. هنايا فاش كنعوضو القيمة ديالهم سيتادير كنلقاو أ هي 5000. بالنسبة فاش كنلقاو أ 5000 كنعوضو أوتوماتيكمون في أو باش نلقاو لونتروتيان، هي غتولي عندنا أو إيكال 3500 زائد 0.1 مناش من 5000، هي غتولي عندنا 3500 زائد 500 اللي غتعطينا 4000. هنايا لقينا سيتادير لقينا القيمة ديال لادمينستراسيون اللي هي 5000، غنحطوها ادمينستراسيون مع ادمينستراسيون 5000، ونحطو القيمة ديال لونتروتيان سيتادير اونتروتيان مع اونتروتيان غتكون عندنا 4000. بيان سور هنايا المونطون ديال 5000 فاش كنحطوه هنا في لادمينستراسيون كنديرو ليه الريبارتيسيون ديالها، سيتادير 10% من 5000 غتجينا 500، 30% من 5000 غتجينا 1500، 30% من 5000 غتجينا 1500. سيتادير هنايا كنديروا الريبارتيسيون كنفرقوا هاد 5000 حطينا هنايا 500 وهنا 1500 هنا 1500 وهنا 1500، انا جمعنا المجموع كامل غنلقاو هو 5000. بالنسبه للثانيه سيتادير لقينا لونتروتيان 4000 كنديروا ليه الريبارتيسيون كنحطوا 10% هنايا كتعطينا 400، 10% هنا 400، هنا 40% هي 1600، هنا 40000 هي 1600. الى جمعنا 400 زائد 400 زائد 1600 زائد 1600 غنلقاو هو التوتال ديال 4000. بالنسبه هنايا فاش كنلقاو هاد لي زيليمون سيتادير يمكن لينا كنديرو سيتادير هنايا شنو علاش درنا هاد سيتادير الريبارتيسيون وحلينا النظمه باش نحيدو هاد لي سيكسيون. لادمينستراسيون غتولي فيها زيرو ولونتروتيان غتولي فيها زيرو. دونك هنايا عندنا 4600 الى زدنا عليها 4600 الى زدنا عليها 4000 غتعطينا 5000 ناقص 5000 غتعطينا زيرو. هنايا 3500 الى زدنا عليها 500 غتعطينا 4000، الى نقصناها من 4000 غتعطينا زيرو. هنايا هاد لي زيليمون الاخرين غنجمعوهم غنديروا 6000 زائد 1500 زائد 400 كتعطينا 7900. هنا بالنسبه عندنا 5000 نزيدوا عليها 1500 نزيدوا عليها 1600 غتعطينا 8100. هنايا عندنا 4500 زائد 1500 زائد 1600 كتعطينا 7600. هذا هو الطابلو ديال الريبارتيسيون، هو اللي غنحتاجو باش نصابو باش نحسبوا لو كو داشا والكو دو برودكسيون والكو دو روفيان وعاد نحسبوا الريزولتا. اول حاجه قالوا لنا في لي كيسيون قالوا لنا نحسبوا لو كو داشا ديال لا ماتيير بروميير. لو كو داشا ديال الماتيير بروميير كما قلت لكم كيكون دائما كتكون فاش كنحسبوا لو كو داشا كيكون فيه البري داشا اللي هما سو سون دي شارج ديريكت وكيكونوا فيهم لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت الاغلبيه كناخذوهم من الطابلو اللي صاوبنا هنايا في سيتادير اول حاجه كنديروا الطابلو كيكونوا فيه لي زيليمون اللي نحتاجو كيكون فيه الكونتيتي بري يونيتير المونطون. البري داشا هنايا شحال عندنا باش كنشريو الماتيير بروميير راه تذكروا لينا كنحتاجو 6000 كيلوغرام ب 5.5 درهم الكيلوغرام. اول حاجه كنديروا البري داشا ديال الماتيير بروميير، عندنا الكونتيتي عندنا 6000، عندنا البري يونيتير عندنا 5.5. دونك إلا ضربناهم في 6000 ضربناها في 5.5 غتعطينا 33000. بالنسبة لي فخي كنجيبوهم من طابلو ديال الريبارتيسيون اللي صابنا. هنايا راه عندنا لاشا كنمشيو لهاد الخانة ديال لاشا كنمشيو للتوتال غنلقاو هاد المونطون جلوبال غنلقاو 7900 كنحطوه هنايا كنحطوه في المونطون حيت ما عطاوناش هنايا حيت كيقدر يكون اما جلوبال ولا كيكون يونيتير. هنا عندنا جلوبال
دونك في الكو داشا سيتادير كتبقى عندنا الكونتيتي هي، ولكن هنايا في لي مونطون كتلقاو هنايا 40,900 40,900 كدرنا ليها هي 33,000 زدنا عليها 7,900 اللي غتعطينا 40,900 إلا قسمناها على 6,000 غتعطينا لو بري يونيتير اللي هو 6.82 سيتادير هنايا لقينا بشحال لو كو داشا بشحال كيتقام هاد البرودوي. بيان سور أول حاجة كنصاوبو هو لو كو داشا سيتادير فاش كنحسبو الكو داشا يمكن لينا نحسبو لو كو دو برودكسيون. بالنسبة لو كو دو برودكسيون شنو كنلقاو فيه؟ كنلقاو فيه الكو داشا اللي حسبنا دابا، كنزيدو عليه المان دوفر وكنزيدو عليه لي شارج انديريكت. أول حاجة غنحسبو هي ناخدو لي شارج انديريكت، ولكن هنايا راه قالوا لنا واحد المعلومة، قالوا لنا سيتادير خاص كنصاوبو حنايا 1200 أونيتي، ولكن كل أونيتي بشحال كنصاوبوها كنصاوبوها بكيلو 1 كيلو et demi ديال الماتيير بروميير. دونك باش نصاوبو هاد 1200 شحال غيخصنا ديال الماتيير بروميير؟ غيخصنا 1200 غنضربوها في 1.5، يعني باش نصاوبو 1200 شحال غيخصنا؟ غيخصنا 1800 كيلوغرام ديال الماتيير بروميير. دونك هنايا غنحطو سيتادير في لي شارج ديريكت في الماتيير بروميير غيخصنا 1800 كيلوغرام. كل غرام كل كيلوغرام شحال كيدير عندنا هنا؟ سيتادير لو بري يونيتير منين كناخدوه؟ من الكو داشا، هو اللي كنحطو هنايا. هاد الكو يونيتير اللي حسبناه في الكو داشا هو اللي كنستعملوه. دونك غنضربو كونتيتي فوا البري يونيتير غيعطينا هاد المونطون ديال 12276. دابا يلاه حسبنا لا ماتيير بروميير اللي غتخصنا، دابا غنحسبو المان دوفر ديريكت. المان دوفر ديريكت راه قالوا لنا شحال خصنا؟ خصنا 60 ساعة، كل ساعة كدير 50 درهم للساعة. خاصنا 60 ساعة، كل ساعة كدير 60 درهم. دونك هادي في لا مان دوفر. إلا ضربنا 60 في 50 غتعطينا 3000. بالنسبة لي شارج انديريكت، لي شارج انديريكت هما لي فخي كنجيبوهم من الطابلو. هاد الطابلو هو خدمنا أول حاجة استعملنا ديال لاشا في الكو داشا، دابا غنستعملو ديال الكو دو برودكسيون ديال هنايا عندنا شحال عندنا 8100. 8100 هو اللي كنحطوه هنايا في المونطون جلوبال ديال لي شارج انديريكت. دونك هنايا الكود برودكسيون سيتادير شحال غنصاوبو في الاخر؟ عندنا في الكود برودكسيون عندنا سيتادير صاوبنا حتى جينا ل 1800 ديال الكيلوغرام ديال الماتيير بروميير، زدنا عليه النومبر ديال لي زور، زدنا عليه لي شارج انديريكت باش يمكن لينا نصاوبو البرودكسيون دو موا. البرودكسيون دو موا قالوا لنا هي 1200. دونك هي اللي كنحطو هنايا. دابا حسبنا حتى لحد الآن حسبنا الكو داشا، الكو داشا هو اللي استعملنا باش نصاوبو لو كو دو برودكسيون. دابا خاصنا نحسبو الكو دو روفيان. لو كو دو روفيان شنو كنحسبو فيه؟ كنحتاجو فيه لو كو دو برودكسيون، داكشي راه مونشيني متسلسل. هنايا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا كيصاوبوا 1200 ديال البرودكسيون، ولكن خاصنا نمشيو نشوفوا لي فونت شحال. بالنسبة لي فونت قالوا لنا لي فونت البري دو فونت راه قالوا لنا 4450 أونيتي، سيتادير من ديك 1200 أونيتي اللي كيصاوبوا يلاه غيبيعوا 450. دونك حنا خاصنا نصاوبوا لو كو دو روفيان ديال 450 أونيتي. دونك أول حاجة غيكونوا عندنا لي شارج ديريكت غيكون فيه لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو.
وكيكون عندنا لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت ملي كنجيبوهم غنديرو الكونتيتي اللي هي 450 unité فوا لو بري unitaire. لو بري unitaire ملي كنجيبوه من الكود برودكسيون اللي يلاه حسبنا دابا. هاد الكود برودكسيون هو اللي كنحطوه هنايا باش كنحسبوا لو كود روفيان. كنضربوا سيتادير 450 غنضربوها في 19.48 غتعطينا 8766. هادو اللي حسبنا دابا يلاه لي شارج ديريكت. خاصنا عاوتاني نحسبوا لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت منين خاصنا نمشيو نجيبوهم من الطابلو دي ريبارتيسيون. طابلو دي ريبارتيسيون شحال عندنا في لي شارج انديريكت في الفونت عندنا 7600. دونك هاد 7600 هو اللي كنحطوه هنايا. دونك حتى هنايا كنجمعوا لي زاليمون كاملهم، سيتادير عندنا 8766 زائد 7600 غتعطينا 16366. ولكن هنا كيعطيونا جلوبال. الا بغينا نلقاو لو بري يونيتير خاصنا نقسمو على الكونتيتي. سيتادير هنايا حتى لحد الان حسبنا الكو داشا. الكو داشا هو اللي حسبنا به الكو دو برودكسيون. من الكو دو برودكسيون هو اللي يحتاجينا الكو دو روفيان. دابا خاصنا نحسبوا وصلنا للطابلو ديال الريزولتا اناليتيك. قلت لكم قبيله الريزولتا اناليتيك هي لا ديفيرونس لو بري دو فونت ديال بشحال كتبيع لونتربريز داك البرودوي وموا بشحال تقام عليها. هنايا غنشوفوا هنايا سيتادير الريزولتا اناليتيك شنو كيكون فيه. كيكون فيهم لي زيليمون حتى هو كيكون فيه كونتيتي بري يونيتير مونطون. شنو كيكون هنايا؟ كيكون عندنا لو بري دو فونت. لو بري دو فونت وكيكون عندنا الكو دو روفيان. لو بري دو فونت منين غنجيبو؟ خاصنا نمشيو نجيبوه من لي نوت. هنايا قالوا لنا لي فونت دو موا 450 يونيتي. بشحال كيبيعوا 450؟ كل يونيتي كيبيعوها ب 60. دونك عارفين دابا الشيفر دافير ولا لي فونت. عارفين حنايا بان شحال غنبيعوا 450 باين ثمن ب 60 درهم اليونيتي. دونك الشيفر دافير اللي يكون عندنا هو الكونتيتي فوا لو بري يونيتير غتعطينا شيفر دافير ديال 27000 درهم. 27000 درهم هما بشحال غتبيع لونتربريز هادوك 450 بواحد الثمن ديال 60 درهم. هذا سيتادير بشحال كتبيع لونتربريز. ولكن خاصنا نشوفوا بشحال تقام عليه هذاك 450 بشحال تقام على لونتربريز. عندنا الكود روفيان بيان سور. الكونتيتي اللي غتكون عندنا هي الكونتيتي فوندو هي اللي غتكون عندنا في الكونتيتي في الكود روفيان. سيتادير هنا عندنا 450 و لو بري يونيتير منين نجيبوه؟ لو بري يونيتير هو هذا اللي حسبناه هنايا. اللي حسبنا الكود روفيان اللي خرج لينا المونطون هو اللي كنحطوه كنستعملوه في الريزولتا. هنا شحال تقام علينا؟ سيتادير كل برودوي بشحال كيتقام علينا ب 36.37. دونك الا ضربنا 450 ضربوها 36.37 غيعطينا المونطون ديال 16366. لقينا عرفنا بشحال سيتادير بشحال كتبيع الشركه داك البرودوي وعرفنا بشحال كيتقام عليها. دونك يمكن لينا نعرفوا الريزولتا اناليتيك. الريزولتا اناليتيك هو الربح. هو بشحال كتربح لونتربريز فاش كتبيع واحد البرودوي بواحد الثمن ولكن او ميم طون هذاك البرودوي كيتقام عليها بواحد الثمن. دونك لا ديفيرونس اونتر لو بري دو فونت و البري دو روفيان كيعطينا هو الريزولتا اناليتيك. هي هنا بيان سور غيكون عندنا في الريزولتا اناليتيك غنلقاو نفس الكونتيتي. وهنايا بحال غيخرج لينا يا اما الريزولتا باغ برودوي. الا قلنا باغ برودوي سيتادير كل برودوي شحال كتربح فيه الشركه؟ كتربح فيه 23.63. هي البرودوي كتبيعو ب 60 درهم و او ميم طون كيتقام عليها ب 36.37. دونك هي كتربح في كل برودوي كتربح فيه 23.63. هنا الا كنا كنهضروا على الريزولتا باغ برودوي يمكن لينا نهضروا سيتادير بالريزولتا جلوبال ديال كاع ديال 450 برودوي. كيفاش؟ هنايا سيتادير الشركه كتبيع لي برودوي كاملهم ديك 450 برودوي كتبيعها ب 27000 وهي بشحال مقيومه عليها؟
مقيوم عليه هذوك لي برودوي 450 برودوي مقيومين عليها ب 16366. دونك هي شحال كتربح في الاخر؟ كتربح الا كنديروا لا ديفيرونس بيناتهم غتخرج لينا هي 10634. سيتادير هو الربح الاجمالي فاش كتبيع الشركه داك 450 يونيتي. هذا سيتادير شفنا هاد لابليكاسيون فيها كيفاش كدوز من الريزولتا اناليتيك من ريزولتا من لي شارج جينيرال لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك. شفنا كيفاش نحسبوا لي شارج ديراكت ولي شارج انديراكت، كيفاش نصابوا هاد لي سيكسيون الا ما كانش عندنا شي واحد ما عطاوش لينا مجهول يمكن لينا نخرجوه. سيتادير نعتمدوا على الطريقه ديال الكونكوردونس. شفنا كيفاش كنديروا كيكون عندنا طابلو ديال ريبارتيسيون بريمير، كيفاش كنلقاو سكوندير، كيفاش كنحلوا النظمه. شفنا كيفاش كنصابوا الكود داشا، كيفاش كنصابوا الكود برودكسيون، من الكود برودكسيون كيفاش كنصابوا الكود روفيان، من الكود روفيان كيفاش كنصابوا الريزولتا اناليتيك. دابا ندوزو نخدموا تي بي. غيكون لوبجيكتيف سيبلي هو كيفاش كالكولي لو كو داشا وكيفاش بريزونتي لانفونتير بيرمانون دي ماتيير بروميير اشتي. هنا ديوري استيمي ديالو هو 30 مينوت. ديرولمون دو تي بي نيميرو 1، هنا راه نيميرو 1. سيتادير هنايا خاص نورمالمون خاصك تخدم انديفيديال، ولكن رانا نخدموا معاكم. هنايا l'entreprise Salami utilise deux matières premières. عندنا لا ماتيير واحد، لا ماتيير ام، وعندنا ان. عطاونا سيتادير ستوك ديال او 11 2001. كان عندنا في النوبه الاولى كان عندنا ستوك ديال الماتيير ام، عندنا 5000 كيلو غرام، كل كيلو ب 20 درهم. هذا الشيء كان عندنا في ستوك. بالنسبه للان كانت عندنا 3200 كيلوغرام، كل كيلوغرام عندنا ب 14 درهم. سيتادير هادو سيتادير لي ستوك ديال الام او ان. في الموا ديال جونفي درنا واحد لي زاشا. سيتادير كان عندنا ستوك غنديروا لاشا. اشنو زدنا؟ شرينا 7500 كيلوغرام بشحال؟ كل كيلوغرام ب 20 درهم. واش زدنا شرينا 4800 كيلوغرام من ان بشحال؟ عطاونا المونطون جلوبال هي 62400. شرينا دونك زدنا شرينا 7500 كيلوغرام ديال ام ب 20 درهم الكيلوغرام، وزدنا شرينا 4800 كيلوغرام من ان بشحال المونطون جلوبال ب 62400. هنا عطاونا لو كونسوماسيون دو موا دو جونفي 2001. عطاونا سيتادير كان عندنا واحد ستوك انيسيال، زدنا شرينا عليه لا مارشانديز، غناخذوا منه غنخدموا سيتادير الكونسوماسيون اللي غنصابوا حنايا باش نصابوا لي برودوي. خدينا بالنسبه لام خدينا غنكونسوميو 9400 كيلوغرام، بالنسبه لان غنكونسوميو 5100 كيلوغرام. هنا عطاونا ستوك غيال عطاونا ستوك غيال ديال ستوك غيال او 31 عطاونا بان راه بقى لينا في الاخر بقى لينا سيتادير كان عندنا شي حاجه في ستوك انيسيال، زدناه شرينا لانشا، خرجنا منه واحد الكونسوماسيون، دونك في الاخر غيبقى لينا واحد ستوك فينا. هنا عطاونا ستوك غيال ديال ان قالوا لنا هو 3098 كيلوغرام.
بالنسبه ل ان عطى قالوا لنا هو 2900 كيلوغرام. غنشوفوا فوقاش علاش عطاونا هاد لي ستوك غير، حيت حنا فاش غنحسبوا غنلقاو واحد لي ستوك اللي هما تيوريك نظريين، ولكن حنا خاصنا نديروهم كومباريزون مع هاد الستوك غير باش نشوفوا واش عندنا غيكون عندنا واحد المالي ولا يكون عندنا بوني، واش يكون عندنا واحد لو بلوس ولا غيكون عندنا واحد لو موا. Pour le mois de janvier 2016, le coût de la section approvisionnement après répartition secondaire est de 24 600. C'est-à-dire, c'est-à-dire قالوا لنا بانهم كاينه واحد لي شارج ديريكت اللي كاينين في section d'approvisionnement, c'est-à-dire après répartition secondaire كنلقاو les charges indirectes ديال section d'approvisionnement كنلقاو المونطون هو 24600. قال لنا c'est-à-dire هنا global خاصنا نشوفوا l'unité. قال لك l'unité d'œuvre de la section et le kilogramme de matière première achetée. يعني هذا المونطون c'est-à-dire عطاوه لنا global ولكن يمكن لنا نردوه unitaire. كيفاش اون يوتيليزون خاصنا غنستعملوا section ديال الماتيير première achetée. Tous les sorties de stock sont évaluées au CMUP, c'est-à-dire هنايا le coût moyen unitaire pondéré قال لك avec cumul de stock initial. أول حاجة خاصنا نحسبوا هاد section d'approvisionnement. Nombre d'unités d'œuvre اللي عطاونا اللي غنستعملو هي 12300. 12300 منين جبناها؟ 12300 عندنا قالوا لنا هنايا قال لك l'unité d'œuvre de la section est 2 kg de matière première achetée. دائما ردوا البال لا غيكون واش الكيلوغرام ولا غيكون المتر ولا سا ديبو على l'unité de mesure utilisée. دونك هنايا في هذا لو كا عندنا قال لك ماتيير بروميير اشتي عندنا 7500 غنزيدوا عليها 4800 هي اللي غتعطينا 12300. هاد 12300 هي اللي غنستعملوا باش نلقاو الكو دونيتي دوفر. عندنا المونطون جلوبال هو 24600 غنقسموها على النومبر دونيتي دوفر هي 12300 هي كنلقاو 2 دراهم. سيتادير كل كيلوغرام شريناه ديال الماتيير بروميير خاصنا نزيدو 2 دراهم ديال لي شارج انديريكت ديال سيكسيون دابروفيزيونمون. يعني فاش غنبغيو نحسبوا الكو داشا غنستعملوا البري داشا وخاصنا نزيدو عليه 2 دراهم ديال سيكسيون دابروفيزيونمون اللي هما سو سون دي شارج انديريكت. قال لك لو travail à faire calculer les coûts d'achat des matières premières, présenter l'inventaire des matières premières. أول حاجة نحسبوا لو كو داشا ديال الماتيير بروميير. هنايا دائما الطابلو غير هنايا عندنا سيتادير عندنا جوج ديال لي ماتيير عندنا ام و ان. دونك لاشا ديال الماتيير بروميير شحال شرينا 7500. بشحال شرينا لو بري ب 20 درهم. دونك هذا هو لو بري داشا كنحطوه سيتادير الكونتيتي فوا البري يونيتير يعطينا المونطون اللي هو 1500. بالنسبه لي شارج انديريكت اللي هما دابروفيزيونمون سيتادير هنا الكونتيتي كيتبقى عندنا هي عندنا 7500. هنايا 2 دراهم هي اللي لقينا هنايا. يعني كل كيلوغرام ديال لا ماتيير بروميير خاصنا نزيدو عليه 2 دراهم ديال سيكسيون دابروفيزيونمون اللي هما سو سون دي شارج انديريكت. يعني بحال لو كو داشا ديال لا ماتيير ام غنلقاو فيه هاد لا بارتي اللي هما سو سون دي شارج ديريكت وهنايا دي شارج انديريكت. هنا غيعطينا 7500 الكونتيتي. هنا غنزيدو 150000 غنزيدوها على 15000 غتعطينا 165000. هنايا بيان سور باش نلقاو البري يونيتير كنقبطوا هذا المونطون كنقسموه على هذا كيعطينا
هذا المونطون اللي هو 22 درهم. بالنسبة الآن شنو عندنا؟ قالوا لينا l'achat 4800 ولكن هنا ما عطاوناش le prix unitaire، عطاونا le montant global. يعني شرينا 4800 كيلو، شريناها بواحد المونطون إجمالي اللي هو 62400. دونك غنقبطوه هنايا، غنحطو في الprix unitaire عندنا 4800. هنا le prix unitaire يمكن لينا نصاوبوه، وهنا ما عطاوش لينا عطاونا le montant global. بيان سور هنايا يمكن لينا نصاوبوه سيتادير نقسموه، غنقبطو 62400 غنقبطوها نقسموها على 4800 غتعطينا هي 13 درهم. يعني كل كيلوغرام كيتقام علينا ب 13 درهم. غنزيدو عليه هادو سيتادير لي شارج ديريكت، هادو سو سون دي شارج ديريكت. غنزيدو عليه لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هما اللي حسبنا هنايا، يعني كل كيلوغرام شرينا ديال لا ماتيير بروميير خاصنا نزيدو عليه 2 درهم ديال سيكسيون دابروفيزيونمون اللي هي سو سون دي شارج انديريكت. دونك هنايا حتى هنايا غنحسبو سيتادير نجمعو التوتال ديال لي زيليمون ديال لاشا وديال لابروفيزيونمون، غنجمعهم غنلقاو هو 72000. إلا قسمناهم على 4800 غنلقاو هو لو بري يونيتير هو 15000 15 درهم. هنا حسبنا لو كو داشا ديال الماتيير بروميير. دابا ندوزو نحسبو لانفونتير بيرمانون ديال الماتيير. غنشوفو كيفاش كنحسبو السيت، سيتادير لو كونط ديال لانفونتير بيرمانون. كيكونوا عندنا سيتادير كيكون عندنا جوج، كيكون عندنا لي زيليمون، كيكونوا عندنا بحال كيكون عندنا الديبي وكيكون عندنا الكريدي. كيكونوا عندنا في الديبي كيكون عندنا لو ستوك انيسيال بلس لونطري، كنحسبوا التوتال. وفي الجهه الاخرى كيكون عندنا سورتي موان ستوك فينال. هنا ستوك انيسيال راه عطينا في لي دوني، عطينا سيتادير ستوك انيسيال راه كانت عندنا 5000 كيلوغرام، كل كيلوغرام شحال ب20. هذا هو ستوك انيسيال، يعني 5000 في 20 غتعطينا 100000. غنزيدو عليها لونطري. لونطري منين غنجيبوه؟ لونطري غناخدوه من الكو داشا. هنايا لقينا سيتادير شرينا 7500 كيلوغرام، شحال كتقام علينا؟ كتقام علينا ب 22 اللي غيعطينا سيتادير 7500 ضربناها في 22 غتعطينا 165000. بالنسبه هنا سيتادير كنديروا الجلوبال، سيتادير 5000 بلس 7500 كنجمعوا هنايا 100000 بلس 165000 تعطينا 265000 باش نلقاو هذا هو الكميب. هذا هو لو كو موين يونيتير بونديري، هذا هو الكميب. سيتادير هاد لي زيليمون غنقسموهم على المونطون جلوبال، غنقسموه على الكونتيتي باش يعطينا لو بري يونيتير اللي هو 21.20. هاد المونطون هو اللي كنهزو كنحطوه في هاد كاع هاد سيتادير في لي سورتي وستوك فينال اللي كيبقى لينا. هنايا ندوزو نحسبو سيتادير عندنا خاصنا نحسبو السورتي. السورتي قالوا لنا في لي زيليمون عندنا السورتي هو 4900. دونك كنحطو 4900 كنضربوه فوا البري يونيتير اللي حسبنا دابا اللي هو كو موين يونيتير بونديري، غيعطينا هاد المونطون 199280. بالنسبه للستوك فينال، ستوك فينال نورمالمون خاصنا يخرج لينا، نورمالمون خاص يخرج لينا هنا، خاصها تخرج لينا 3100. 3100 ها هي راه قالوا لنا كيفاش كنحسبوا لو ستوك تيوريك. عندنا كنديروا هاد الميثود، كانت عندنا 5000 في الستوك اللي كانت عندنا، زدنا شرينا شحال؟ شرينا 7500، شحال تعطينا؟ 12500. خرجنا منها كونسومينا منها 4900. دونك في الاخر شحال غيبقى لينا؟ تبقى لينا 3100. هاد 3100 كتسمى
ستوك تيوري نظري، حيت حنا غير حسبنا ما مشيناش شفنا واش اون رياليتي كاين داكشي، ولكن هنايا راه عطاونا بان كاين لو ستوك فينال، راه عطاوه لينا اللي هو غيال، اللي عطاوه لينا هنا 3098. دونك حنا خاصنا نديرو لا ديفيرونس بيناتهم. عطاونا هنا حسبنا لقينا بانه راه كاين واحد ستوك اللي هو تيوريك وكاين واحد ستوك ريال، دونك اللي غنديرو لا ديفيرونس بيناتهم 3098. بحال قلتي عندنا هنايا خاصها تكون عندنا 3100. حنا لقينا في الواقع في الحقيقة لقينا بان كاينه غير 3098. بحال قلتي ناقصانا 2 كيلو. 2 كيلو هي ديفيرونس د مالي. فاش كيقولوا عندنا مالي خاصنا نزيدو باش خاصو يخرج لينا ليكيليبر. مالي شي حاجه ناقصه خاصنا نزيدوها باش يلقاو ليكيليبر. دونك هنايا عندنا 9400 نزيدو عليها 3098. شحال تعطينا؟ غتعطينا يلاه 12498. وهنايا شحال خرجت لينا؟ خرجت لينا 12500. دونك خاصنا نزيدو واحد جوج باش نلقاو ليكيليبر. دونك هذاك فاش كنزيدو شي حاجه كيكون ديجا هذيك ناقصه خاصنا نزيدوها، دونك تسمى ديفيرونس دانفونتير ديال المالي. هنا كنزيدو سيتادير، وهنا كنزيدو نفس لو بري يونيتير باش هنا كنلقاو سيتادير ليكيليبر. دائما خاصنا ليكيليبر، سيتادير ستوك انيسيال بلس لونطري خاصو يكون كيساوي لينا سورتي بلس ستوك فينال. دابا صابنا سيتادير حسبنا الستوك ديال لا ماتيير ام. دابا ندوزو نحسبو ديال ام. بالنسبه للستوك انيسيال شحال عندنا؟ ستوك انيسيال كانت عندنا 3200 كيلو بشحال؟ ب 14 درهم. هذه كنحطوها تال كان حطيناها. لونطري شحال عندنا؟ لونطري كنمشيو دائما لو كو داشا. لونطري كنمشيو للكو داشا. عندنا هنايا كنحطوه هنايا نيشان، كنهزو كنحطوه عندنا 4800 كيلو بشحال كتقام علينا؟ ب 15 درهم. المونطون جلوبال هنا سيتادير كنجمعوا هاد لي زيليمون. عندنا 3200 زائد 4800 غتعطينا 8000. هنا لي زيليمون عندنا 44800 الا زدنا عليها 72000 غتعطينا 116800. بيان سور هنا الا بغينا نلقاو لو كو لو كميب ولا لو كو موين يونيتير بونديري كنقبطوا 116800 كنقسموها على 8000 اللي كتعطينا 14000 و كتعطينا 14.60. هاد المونطون اللي لقينا هنا 14.60 هو اللي كنحطوه هنايا في المقابل. دابا حسبنا سيتادير ستوك انيسيال، كان عندنا واحد ستوك انيسيال وزدنا شرينا السلعه خرج لينا التوتال. دابا خاصنا نحسبوه في جهه اخرى. هذاك المونطون ديال السورتي هو الكونسوماسيون. هنايا غنمشيو للكونسوماسيون. الكونسوماسيون ديال ان شحال كونسومينا منه؟ كونسومينا من درنا كونسوماسيون ديال 5100. 5100 كنحطوه هنايا. لو بري يونيتير هو هذا اللي حسبنا 14.6 غيعطينا 74460. بالنسبه للستوك فينال، ستوك فينال هو هنايا نورمالمون عطاونا لو ستوك، قالوا لنا لو ستوك هو 2910 2901 2901 2901 هو اللي كاين هنا. ولكن خاصنا هاد الستوك اللي عطاوه لينا كيتسمى غيال. حنا خاصنا نحسبوا لو ستوك اللي هو تيوريك كما حسبنا مقبيلات. كيفاش كنديروا؟ كانت عندنا في النوبه الاولى كانت عندنا في ستوك انيسيان كانت عندنا 3200 كيلوغرام. هذا هو ستوك. زدنا شرينا عليها شنو شرينا؟ 4800. دونك شحال بقات ولات عندنا؟ كان عندنا واحد ستوك وزدنا شرينا ولات عندنا 8000. هاد 8000 غنخرجوا منها 5010 ناقص 5100. نورمالمون خاصها تبقى لينا في ستوك تيوريك. ستوك تيوريك نظري زعما كي لا تبازينا على الحساب غتبقى لينا 2900 نيشان.
ولكن هنا يقول لك راه ستوك فينال هو 2901. دونك كاين واحد لا ديفيرونس 2901 غيخرج لينا لا ديفيرونس ديال واحد. هذاك الواحد اشنو كيتسمى في النوبه الاولى هنايا في ان لقينا سيتادير امالي، هنا لقينا بوني شي حاجه زايده. نورمالمون خاصو يكون عندنا 2900، هنا لقينا 2901. دونك هذاك الشيء اللي زايد خاصنا نحيدوه. دونك هنايا ديفيرونس دانفونتير غيكون عندنا بالموان، سيتادير خاصنا نحيدو واحد باش نلقاو ليكيليبر. هنايا عندنا 5000 و 5100 غنزيدو عليها 2901. شحال خرجت لينا؟ خرجت لينا 8001. خاصنا نقصوا واحد باش نلقاو ليكيليبر. دائما هنا خاصنا ليكيليبر. هذا الشيء اللي كاين في لي زيليمون ديال لونطري هو اللي يكون في لي زيليمون ديال سورتي. هي هنا بيان سور كنقصوا داك الواحد باش كنلقاو ليكيليبر. شفنا سيتادير فهاد طرافو براتيك نيميرو 1 شفنا كيفاش نحسبوا الكو داشا، سيتادير كيكونوا لي شارج ديريكت هما البري داشا، كنزيدوا لي شارج انديريكت اللي هما هنا في هاد ليكزامبل كانوا هما سيكسيون دابروفيزيونمون. من بعد كنحسبوا السيب هو لو كونت دانفونتير بيرمانون. كيكونوا عندنا لي زونطري وكيكونوا عندنا لي سورتي. لي زونطري كيكون عندنا ستوك انيسيال بلس لونطري كيعطينا واحد المونطون جلوبال، وكنحسبوا في الجهه الاخرى كنحسبوا سيتادير سورتي داكشي اللي كونسوميناه. بيان سور خاص يخرج لنا ستوك فينال. كاين بعض المرات اللي غنلقاو الستوك ريال هو ستوك تيوريك، سيتادير هنايا ما كاينش ديفيرونس، ما كاين لا مالي لا بوني. ولكن الا لقينا هنايا بحال هكذا باغ اكزومبل كيكون عندنا ستوك ستوك ريال كبر من الستوك تيوريك، دونك دائما كيكون عندنا ان مالي، سيتادير شي حاجه ناقصانا. شي حاجه فاش كتكون عندنا ناقصانا خاصنا نزيدوها باش نلقاو ليكيليبر. هنايا في ليكزومبل الثاني سيتادير ستوك ريال كبر من ستوك تيوريك، ستوك ريال كبر من ستوك تيوريك. شي حاجه دونك شي حاجه زايده، دونك داكشي اللي زايد خاصنا نحيدوه باش نلقاو ليكيليبر. دونك هادو سي سوفيزون زعما بور اوجوردي. ان شاء الله نكمل نخدموا لا سيونس بروشين، نخدموا دوطخ تي بي ونشوفوا نحاولوا نخدموا لي زيكزام ديال الناسيونال ان شاء الله. سي vous avez des questions الا شي بارتي ما مفهوماش. لا مفهوم.